تهرسل. مع خوتنا هيا شو داخلين للدار، الحمد لله. هاك شديه. انا ما جبت ذاك الكبير. هذا هو كبير. هيا مع خوتنا، هيا بسم الله، روح يا رشيد، هيا بسم الله. صايعه صايعه ولا بمصيب. كان غاية ما كان غاية، ما لقيتش ما طلقي ما يا ودي، لا drapeau يجي منا ما. Voilà، هيا زغرتي لنا ما عطينا الزغريته التالية. الحمد لله يا ربي، ربي فرج، c'est un grand plaisir. شكرا كبير لكل الشعب الجزائري، ان شاء الله تكون عتبة مبروك عليا، وماشي داري وحدي، دارنا كاع حنا الجزائريين، parce que نتوما وصلتوني ليها. شكر خاص قناة النهار، شكر خاص خونا ياسين، شكرا جزيلا كاع الجزائريين اللي وقفوا معايا وفرحوني وقسموا معايا الغبينه ووصلوا الرسالة تاعي، وشكر كبير للسلطات. رشيد عطينا الزغريته التالية، تاليه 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 تاليه. ربي يخليكم خالتي، ربي يخليكم. يا بسم الله بسم الله بسم الله، ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. طلعها.